أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض فيلم سويت نوفمبر. الفيلم بيحكي عن نيلسون موكس، بيشتغل استشاري في شركة دعاية وإعلان كبيرة، ونجاحه في الشغل بيخليه إنسان مغرور وبيعامل اللي حواليه بكبرياء. مش بيدي أي اهتمام لصاحبته أنجيليكا، وبتقوله على فكرة في ناس مش بيشتغلوا 24 ساعة وما زالوا عايشين كويس. فبيقول لها الشخص ده مش أنا، وبيروح شغله وبيقابل فينس المساعد بتاعه، وبيجهزوا عرض تقديم لشركة بتصنع هوت دوج، وبينفذ فينس مقترحات نيلسون كلها. وبتيجي بايتريس وبتفكرهم بميعاد إدارة المرور، وبيقول لها تأجل الميعاد لوقت تاني. فبتقول له لو ما رحتش النهاردة رخصة السواقة بتاعتك هتتلغي، ولو اتمسكت هتتسجن. فبيضطر يروح للإدارة ويقف ويستنى زي بقية الناس. وهناك بيقابل سارة ديفر، واحدة من الناس العادية اللي اقتحمت الإدارة علشان تحل امتحان الرخصة، وهي شايلة كل متطلبات الشهر. وبيلاقي نيلسون إن الامتحان صعب شوية، فبيشوف حد يغششه، وبيبص لسارة وبينده عليها وبيسألها في سؤال، فبتقوله أسفة أنا لسه ما حلتهوش. وفي اللحظة دي المراقب بيمسكها وبيقول لها هاتي ورقتك وتعالي. فبتبص لنيلسون علشان يقول إنها ما كانتش بتغششه، بس كبرياءه بيمنعه. وبتسلم الورقة وبيقول لها تعالي عيدي الامتحان بعد 30 يوم. وبتتصدم سارة وبتلم حاجتها وبتبص لنيلسون وهو لسه مع كبرياءه. وبعد ما بيخلص وبيخرج بيلاقيها قاعدة على عربيته وبتقوله إنها مش هتقدر تسوق عربيتها لمدة شهر بسببه. وبيقول لها شوفي بتاخدي كام في الشهر وأنا هدفع بس تسامحيني. قالت له الغفران مش للبيع النهاردة. فبيقول لها طيب بعد إذنك علشان أنا عندي مشوار للجحيم. وبيرجع تاني لبيته وبيتدرب على العرض اللي بيجهزه للشركة المعلنة، وبيتفاجئ إن سارة عرفت بيته ووصلت له مستنياه تحت. بينزل لها وبتقول له انت مش من حقك تحتقر كل الستات وتشتريهم بالفلوس. وبيقول لها انه عنده شغل ومش فاضي، فبتبدأ تفضحه وتحرجه وسط الجيران. فبيقول لها طب انت عايزة ايه؟ بتقول له انا عايزاك توصلني المكان ودي اقل حاجة ممكن تعملها. وفعلا بيوصلها وبتعرفه بنفسها وبتشكر على التوصيلة. ولما بيوصلوا للمكان بتاخد مفاتيح العربية علشان ما يسيبهاش ويمشي. بيستغرب جدا منها ومن اسلوبها، وانه عمره ما قابل حد بالشكل ده. بتقتحم هي مبنى وهي متنكرة، وبعد شوية بيسمع صوت انذار عالي وبيلاقيها طالعة تجري وبتركب العربية وبتقول له طير. فبيكتشف انها خطفت كلبين صغيرين من مختبر كان هيعمل عليهم دراسة ممكن تأذيهم، بس هي ما سمحتش بكده. ولما بتتكلم معاه وتعرف شغله بتحس انه مش طايقها. وبيوصل بيتها وبتقول له اطلع انا عازماك على واحد هوت شوكليت. ولما بيرفض بتهدده انها هتروح له البيت كل يوم. فبيقول لها خلاص انا هطلع واشرب شوية هوت شوكليت مع قطع من المارشميلو الحلوة. وبيطلع معاها فعلا وبتقول له نيلسون انت حياتك متلخبطة وبتشتغل طول الوقت وما عندكش هواية ولا بتهتم بحد غير نفسك، وحياتك العاطفية متدمرة. انا اقدر اساعدك بس تسمع كلامي، تيجي تقعد معايا هنا شهر كامل من غير شغل. طبعا بيضحك عليها وبيقول لها ازاي واحدة مجنونة زيك تساعد راجل زيي، وبيهددها انها لو قربت منه تاني هيطلب لها الشرطة. وبيحضر نيلسون الاجتماع اللي بيحضر له من بدري وبيعرض أفكاره على المنتجين، بس مش بيعجبهم أفكاره وبيرفضوه. لكن بسبب غبائه وغروره بيتهمهم بالغباء والفشل، وبيرفض ياخد أجازة علشان يرتاح، وبيعند في مديره فبيرفضه من الشغل. ولما بيروح بيته برضه بيلاقي صاحبته جهزت شنطتها وقطعت علاقتها بيه. بعد شوية بيوصل له كرتونة من سارة مكتوب عليها نوفمبر، وفيها كلب صغير مربوط حوالين رقبته مفتاح شقتها. بيروح لها البيت وبيرجع لها الكلب ويقول لها اخرجي من حياتي. بتلاقيه متعور وبينزف من ايده، فبتعالجه وبيحكي لها ان ده اسوأ يوم في حياته لانه اترفد وخدوا عربيته وحبيبته سابته. وتاني يوم بيجي صاحبها تشاز وبيعرف ان نيلسون هو نوفمبر الجديد. فبيفهم نيلسون ان سارة كان عندها كذا نوفمبر قبل كده، وبيغير رأيه ويقول لها انه مش هيكمل لانه ما عندوش وقت يضيعه مع واحدة غريبة. فبتتكلم معاه بيوافق انه يديلها يوم واحد بس وبتقبل اليوم.
وبتدي لبسه لواحد متشرد وتديله هو لبس غريب مش لايق عليه، وبتاخده عند البحر يمشوا الكلاب. وهنا بيشوفها وهي بتجري وتلعب معاهم بكل عفوية وبيستمتع بوقته معاها، لكنه لسه مش مقتنع ازاي اللعب والهزار وتضييع الوقت والعفوية أفضل من تحمل المسؤولية. بتقوله إنه علشان يفهم لازم يديها وقت وهو ما عندوش غير يوم واحد، وبيعرف عن شغلها القديم مع الحيوانات وإنها ساعدت ناس قبله وكان عندهم مشاكل في حياتهم. وبيخلص اليوم وبيمشي ويرجع بيته ويفتح التلفزيون ويزهق وبيحاول يشتغل، ولكن بيفكر في سارة والوقت اللي قضاه معاها، فبيلم شنطته ويرجع لها ويقول لها إنه كان عندها حق في كل اللي قالته. وتاني يوم بتاخده وبيروحوا يحضروا سباق مراكب شراعية للأطفال، وبيشوفوا أبنر اللي هو طفل يتيم وهو وسارة صحاب. لما بيشوف باقي الأطفال بيضايقوه بيساعده علشان يكسب السباق. وهنا نيلسون وهو بيحكي لسارة عن طفولته لما كبر في حي فقير، وابوه كان بيشتغل بياع بيلف طول اليوم على البيوت. حياتهم كانت صعبة وكان نفسه دايما يبقى ناجح وفخور ومتحكم في حياته. وبعدها بتقترح سارة انهم يروحوا البيت اللي كبر فيه نيلسون بعد ما عرفت ان مش بيروحوا خالص. وبعد ما راح هناك افتكر طفولته الصعبة اللي عاشها في البيت ده، بس في حاجة خلته يرتاح ويبدأ يرقص مع سارة. بيعيش مع سارة حياة مختلفة وبيقدر قيمة الوقت والحاجات البسيطة، وبيشوف نوع جديد من الناس اللي بيقدموا له محبة بدون مقابل. وبعدها بيقابل تشاز وتشيري اللي هم أصحاب سارة، واللي هم عبارة عن 2 رجالة لابسين فساتين ومش بيرتاح لهم خالص وبيتعامل معاهم من بعيد. وبعدها بيكتشف ان تشاز الراجل اللي لابس فستان يبقى تشاز ويتلي مخرج اعلانات مشهور جدا في شركة منافسة لشركته. وبتتصل اخت سارة بيها ولما بتكلمها بيتخانقوا مع بعض، وبيفهم نيلسون ان في مشاكل ما بينهم، ولما بيحاول يفتح الموضوع سارة بتقفله وبتقوله مش مهم. وتاني يوم بتتضايق سارة لانه هيروح مقابلة شغل مهمة، وبتقوله الشهر لسه مخلصش وانت وعدتني. وبيروح فعلا يقابل إدجار برايز واللي هو عميل كبير جدا، وبيشترط انهم يلتزموا بشروط الشغل مع التزام كامل، ولو في حد فيهم عنده عيلة هتعطله عن الشغل يبقى بلاش. وفعلا بيوافق نيلسون. ولما بتيجي الويتر وبتوقع التلج بالغلط بيهزقها إدجار وبيكلمها باحتكار شديد لدرجة إنها بتسيب شغلها. وعلى الرغم من إن إدجار قدم لهم عرض مغري جدا، إلا إن نيلسون رفض العرض بسبب شخصيته وتصرفه، وبيتخانق مع فينس لأنه ضيع فرصة العمر. وراح بعد كده يعتذر لسارة اللي فاكراه خلاص قبل الشغل وهيسيبها، بس بتفرح جدا لما عرفت إنه رفض العرض. وتاني يوم بيودعوا الكلب اللطيف إرني بعد ما لقوا حد يتبناه، وبيشوف أبنر اللي بيقول لو عايز ممكن يتبناه، ونيلسون بيقوله إنه مش هيقدر يتبناه، لكن بيوعده يروح معاه اليوم الخاص بالأب في المدرسة، وبيفرح جدا. وبيبص نيلسون للحياة الجديدة اللي عاشها قد إيه اتغير واتنازل عن غروره وكبريائه، وكل ده بسبب سارة. وبتحس سارة بالتعب وبتاخد علاج، بس بتخبي الموضوع عن نيلسون، وبيطلب منها تتجوزه بعد ما اكتشف ان الحياة مش هتكون افضل من كده ولا من غيرها، بس بتقوله ان هي مش هتقدر. وتعب سارة بيزيد وبتدخل الحمام وبتقفل على نفسها، ولما بيكسر الباب بيلاقيها تعبانة جدا، فبيفتح الخزنة علشان يشوف هي مخبية ايه. بيلاقي كمية كبيرة جدا من الادوية، وبتتخانق مع سارة وبتنهار. ولما بينقلها المستشفى بيعرف من تشاز انها مريضة سرطان، وانها كانت مخبية عليه لانها تسيبه زي غيره بعد ما يكملوا شهر، وبطلت تاخد علاج من سنة، وده سبب لها مشاكل مع عائلتها. وصممت انها لو مش هتقدر تعيش الحياة طبيعية هتعيشها في مستوى فوق الطبيعي. ولما بتفوق سارة بتعتذر له وبيساعدها تخرج من المستشفى بناء على طلبها، وبيوصلها البيت، وتشاز وتشيري بيساعدوها، وبتطلب منه يمشي علشان ما يشوفهاش في الحالة دي. وبيروح يوم الأب مع أبنر زي ما وعده، وبعدها بيقضي وقت لوحده وهو بيفتكر كل اللحظات الجميلة اللي عاشها مع سارة. وفي الوقت ده بتحكي سارة لتشاز إن نيلسون اتقدم لها، وطبعا ما كانش أول عريس يتقدم لها، لكن دي أول مرة حاسة إنها موافقة على الجواز، لكن مش من حقها تحط أي حد في موقف صعب زي ده، وإنها عدت الحدود. فبينصحها تشاز إنها تكسر قانونها الخاص
وتفضل جنب اللي بتحبهم أطول فترة ممكنة. وبعد ما افتكرت إنه خلاص مشي، رجع لها في يوم عيد الشكر ومعاه 12 هدية ل 12 شهر، ورجع لها إرني وغنى لها قدام الناس بعد ما رفض في البداية، وبيملى لها البيت كله تقويمات لشهر نوفمبر، وبيقول لها إن حياتهم كلها ممكن تكون نوفمبر وإنه هيحبها كل يوم. وبيقضوا مع بعض الليلة الأخيرة، وتاني يوم بيصحى وهي بتلبس وبتطرده من البيت وبتخرج، وبيجري وراها في الشارع وبيوقفها ويطلب إنهم يكملوا للآخر، وبترفض علشان مش عايزاه يفتكر غير اللحظات الجميلة اللي بينهم، وبتقوله إنه اداها فرصة علشان تحب، وفي النهاية بيوافق إنه يسيبها. فغمت له عينه وقالت له إنها بتحبه، ولما فتح عينه لقى إنها مش موجودة. هتفق بقى معاكم اتفاق صغير، انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وانا هجيب لكم افلام حلوة زي كده كتيرة قوي. استنونا في فيلم جديد من قناة وي.